السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخوان، في عنا هون خلونا نعمل هالبحث هذا لنشوف. في عنا بدنا نشوف القمر كيف بيظهر بلبنان وبأنتاركتيكا بنفس الوقت. أنتاركتيكا اللي هي طبعا القطب الجنوبي. نحن عم نعمل هالبحث هذا عن تاريخ 18/5/2019. خلونا نبلش بأبحاثنا. في عنا وقت اللي بدنا فينا نفوت على هذا الويب سايت اللي هون. هذا ويب سايت لأستراليان أنتاركتيك ديفيجن، هذا للدولة الأسترالية مثل ما نحن عم نشوف هون. هون بنلاقي هن مصورين بيحطوا كاميرا تصور 24 ساعة على 24 ساعة. فنحن فينا نتابع كل أفلامهم. أي شخص بيفوت يتابع كل أفلامهم. طيب خلونا كمان تاني شيء نشوف على جوجل إيرث. على جوجل إيرث على الكرة الأرضية المزعومة لبنان موجودة هون. وطبعا هاي القطب الجنوبي أو أنتاركتيكا. هاي القطب الجنوبي أو أنتاركتيكا مثل ما نحن عم نشوف. طيب إذا بده يجي حدا ويجي ويقول لي لا أنت عم تمزح، بقول له هاي أنت، قلت لكم هاي كيسي أنتاركتيكا مثل ما نحن عم نشوف. هاي كيسي ستيشن. إذا كبرناها وبنرجع، إذا نحن وهيك بنقول له بنرجع، بنقول له رجعنا على لبنان مثل ما نحن عم نشوف. هاي لبنان بهالنقطة هيدي، وهاي أنتاركتيكا بهالنقطة هيدي. يعني خلونا نصغر الكرة الأرضية شوي. يا أخي العينون، لا لبنان. هاي لبنان، وهي حنصغر الكرة الأرضية مثل ما نحن عم نشوف. هاي لبنان، ما بقى فينا نكتر أكثر من هيك عشان ما يختفي اسمه على الكرة الأرضية. هاي لبنان، وهي قارة أنتاركتيكا أو القطب الجنوبي مثل ما هن بيدعوا على الكرة الأرضية. طيب هلا هيدي كمان خلصنا منها. خلونا نحن هلا هون مثل ما نحن شايفين في عنا هالويب سايت هذا. في عنا فينا نفوت نبحث فيه، بيعطينا القمر أي ساعة بيشرق وأي ساعة بيغرب. هون هيدي عنا إياها لأنتاركتيكا، لكيسي أنتاركتيكا. وهون عنا إياها لبنان، بيروت لبنان مثل ما نحن عم نشوف. طيب نحن خلونا نعمل عن تاريخ 18 شهر. بتاريخ 18 شهر مثل ما نحن عم نشوف القمر بيغرب، مون سات. القمر بيغرب. خلونا نوسع هدول شوي مشان ما حدا يحكي شي علينا. مثل ما نحن عم نشوف ب 18 شهر القمر بيغرب مون سات. القمر بيغرب الساعة 7:48 مساء بأنتاركتيكا. مثل ما نحن عم نشوف الساعة 7:48. بينما بلبنان ببيروت بيغرب القمر ب 18 شهر الساعة 5:23. خلونا نشوف فارق الوقت بين لبنان وبين أنتاركتيكا 3 ساعات. يعني إذا كان بلبنان الساعة 5:23، يعني بأنتاركتيكا الساعة 8:23. طيب هلا خلونا نشوف هون هالفيلم هذا اللي أنا جايبه ونحضره ونتابعه. هذا طبعا كيسي ريسيرش ستيشن أستراليان أنتاركتيك ديفيجن، وهي التاريخ ديفيجن، وهي التاريخ عنا هون مثل ما نحن عم نشوف. خلونا نشغل الفيلم لنشوف القمر أي ساعة بده يغرب بتاريخها.
مثل ما نحن عم نشوف هاي القمر، وهي الساعة 7:05. هاي القمر عم يغرب مثل ما نحن عم نشوف، هاي القمر عم يغرب. طيب هلا حطينا وقفنا الفيلم على الساعة 7 المساء تاريخ 18 ماي، كيس ستيشن استراليا. ونحن لنأكد انه هذا الفيلم منه من عندي، هذا الفيلم من عند الاستراليان جفرمنت، وهي ديبارتمنت اوف ذا انفيرمنت اند انرجي. خلونا نرجع للساعة 7 المساء، وهي نحن هون بيعرض لكم الفيلم شروق وغروب، شروق الشمس وشروق القمر وغروبه. مثل ما نحن عم نشوف مشان ما حدا يقول انه هذا اللي نحن هلا عم نشوفه بالصورة هو الشمس، فهذا القمر. وهي الساعة 7 المساء بتاريخ 18 شهر. طيب خلونا نشوف بتاريخ 18 الشهر كان القمر بيغرب الساعة 7:48، يعني نحن وقفنا الفيلم هون الساعة 7، يعني قبل غروبه ب 48 دقيقة مثل ما نحن عم نشوف. وكان بلبنان بتاريخ 18 شهر القمر بيغرب الساعة 5:23. الساعة 7 مثل ما نحن عم نشوف بتوقيت أنتاركتيكا، يعني بلبنان الساعة 4. الساعة 4 مثل ما نحن عم نشوف ب 18 شهر الساعة 4 كان باقي لغروب القمر ساعة و23 دقيقة، يعني كان القمر ظاهر بلبنان لسه ما غرب. يعني لما كان القمر لسه بده لما كان القمر لسه بده 48 دقيقة ليغرب بأنتاركتيكا، كان القمر بلبنان لسه بده ساعة و23 دقيقة ليغرب، لأنه الساعة 7 بأنتاركتيكا يعني الساعة 4 بلبنان. طيب كيف يا هل ترى الساعة 4 بلبنان والساعة 7 بأنتاركتيكا القمر الساعة 7 ظاهر ولسه بده 23 دقيقة ليغرب، وبلبنان لسه بده ساعة و23 دقيقة ليغرب من لبنان. وإذا نحن بنشوف على الخريطة، على خريطة الجوجل، على جوجل ايرث على الكرة الأرضية، لبنان شوفوا كيف صار فاق على الكرة الأرضية، والأنتاركتيكا الكيس ستيشن شوفوا وين صارت بأسفل الكرة الأرضية. كيف يا هل ترى هالشي هذا ممكن يتحقق؟ بتمنى من الله سبحانه وتعالى أنه تكون الفكرة وصلت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انكروا الكرة الأرضية نكرا مطلقا، ما في شيء اسمه كرة أرضية، الأرض مسطحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.